قولوا لي واش رايكم في une bonne tarte كيما هادي، كريمة ما تطيبش وعجينتها ما تتكسرش وزيد بنينه بزاف. اول حاجة راح نخدم la pâte sablée ديالي اللي فيها زبدة لازم تكون باردة، الفرينة اختاريت la fluide تاع ماما، le cacao، le sucre glace، وراح نخدمها ب le pétrin. تقدروا تصابليوها بيديكم. في الاخير لميت بحبه بيض، العجينة راح تجيكم بزاف طرية. غطوها، حطوها نص ساعة في الفريجيدار وبداو تخدموا بها. فتحتها بالفرينه، فونسيتها في ال moule وجمدتها 20 دقيقة قبل ما نطيبها. دركا نروحو نخدموا la crème chantilly mascarpone اللي فيها la crème fraîche، فيها le mascarpone، فيها السكر ناعم و la vanille. كلش يكون بارد وراح نطلعهم. هاوليك القوام اللي لازم تحصل عليه. la tarte ديالي طابت وبردت، دوك نروح نعمرها ونديكوريها. سبقت لها قبل une couche تاع le coulis de cerises اللي كان عندي. la crème ديالي درتها في la poche وبوشيتها، ومن الفوقه كي كملت رابيت لها chocolat noir. كانوا خاصيني حبيبه تاع les cerises اللي ما كانوش عندي. كان راهي une tarte façon forêt noire، بصح جات بزاف هايلة، لازم تجربوها خاطرش سهلة وبنينه. la pâte تبقى تقرمش و la crème ما تقهمش، خفيفة وماشي بزاف حلوة. ما بقى لي غير نقول لكم الى وصفه اخرى ان شاء الله. سلام.